طبعا هم صار لهم ايش قد صار لكم مخطوبين؟ راح نصير 3 اشهر. صار لهم 3 اشهر مخطوبين، وما ادري شنو تصير علاقتهم حاليا ببعض. اريد اسالكم اسئلة وتجاوبون عليها اثنيناتكم. تفضل. تمام، جاهزين؟ جاهزين. يلا، 3، 2، 1، cue. شو، خلينا نروح للبيت. لا، يلا راح نبلش. اشياء تتمنين تكون موجودة بحسين، راح نعطيك اياهن، اذا هذا الشيء عاجبك تبتسمين، واذا ما عاجبك ما تبتسمين، بس الابتسامة على قد ما انه هذا الشيء عاجبك او لا. سمين، رشيق، عمره فوق 20، عمره تحت 20، عنده فلوس هواي. عنده جواز امريكي، خاين، خاين كلش، وفي، تجيبين من عنده طفل واحد، طفل واحد، اربع اطفال. قاعد يكتبها هنا. عنده سيارة، لا، فيات، رولز رايس. ما تعرفه يا اسطى، ما تعرفه. راح نقلب القضية، نسأل حسين عن فريدة. ثمينة، رشيقة، وفية، شعرها طويل، ما تنق عليك. عيد لي اياها. ما تنق عليك، عندها فلوس هواي، عندها ما يهم، ما يهم، عندها جواز اوروبي. اي، مستقبل للجهال، مستقبل، ما في شيء. مسويه filler، ها، يحب ال filler، يحب ال filler. تقول له بربك. طويلة. شنو طويلة؟ اي طويلة، هو يحب هذا الشيء، ايش فيك؟ إيه. سيارتها بورش، تحبك وطول عمرها تضل وياك وما تنك طول الحياة.